السلام عليكم. اليوم ياهو وياي علاوي المعادلي. الله يساعدك. حياك الله. شلون صحتك؟ زين ان شاء الله. كفو منك معزب والنعم منك ومن الله اصلك. يسلمك. رب العزوبيه البهادل عمي. الله يعزك. هاي القوة الزينة خالي. الله يسلمك. الله يحفظك بعد ربي يحفظك ويسترك ان شاء الله. كل الهلا بيك. الله يرزقك يا شرفتنا. يا بعد روحي. الله يسلمك. اريد انه هوسه من عندك خالي. هوس انا مو هوس. لا خالي بعد هوسه احنا حلوة. لا والله مو. والله نخلي هالذكرى. اي والله سولف. يقول مرة عجد بروحه مرة سلها. اي. وعلى كف النوايب. مرة سلها. مرة سلها ذيك حيلة تعرفها. مرة سلها. مرة سلها ومن عنانها تعرف الرديء. هلا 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 هذيك هلا. حيلة تعرفها شلون من دقت حوافرها. عافية. لو مركوبة من زمان لو ما حد مسامرها. هلا هلا. موضوع القصيدة تموت. ايه. من يموت شاعرها كون بزود عضال حق ما يهتم. هلا هلا كفو منك الله ومن يعزك، اصلك. الله مشكور يسلمك، يا روحي. الله يحفظك. الله يوفقك بعد قلبي. هذا علاوي البهادلي الى كل العزة والاخوة والطيب الله يسلمك. كله. الله يحفظك بعد قلبي يا روحي. الله يحفظك.